كاين والو، ما كاين فريمون بابي طويل ما بقاش. الحليب ما كاينش يحسوا عاد غيحطوا ستوك. دابا بقى جالسه انا في ليدل حتى نشوفوا يحطوا ستوك. قال لي جي دوموندي قالوا لي كو زعما مشات لي الهضره كو ils attendent le camion. نتسناو حتى حنا الكاميون معاهم. فوق ما انا وقالت فوالا فوق ما جا يجي حنا معاهم حنا. الخبز ما كاينش، الحليب ما كاينش، بزاف د الحوايج ما كاينينش. الناس بيزون تو ديفاليزي بحال ما غتبقى لا كريز. انا البارح ما نعشتش مزيان لان صافي 3 جوغ كنمشي اشاك فوا ما كنلقاش داكشي اللي بغا، كنعاود نضطر نمشي لغد ليه وما كنلقاش. دابا اون كروز لي دوا يبقى شي تاويل الخير وصافي. رجعت دابا من لي كورس ناري كما قلت لكم كلشي لقيتو ديفاليزي داكشي اللي كنت انا جي ديفاليزي نفس الحاجه. ايماجيني شريت خنجه كامله عمراهي بالخبز وغاد واحد عجوج هاد ثلاثه هادي دي كيف كم ça هرا نسلي باش نفطر. encore du muesli. Ça je mange pas, ما كناكلوش والله ما كناكلو، مي قلت غادي نحطو au cas où. خديت لو ميم مي en fraise. خديت sa poubelle. خديت سكر. علاش ما عرفتش. خديت du fromage évidemment. يس شنو اخر بابي فيلم وشيت انكور باش نستوكي فينيغر الطواليت باش نغسل بيه ندير بيه الحوايج كنغسلهم بيهم. لي بات مابقيتش ناكل لي بات فوالا زعما دوسي ناتوريل كناخد بلوتو كومبلي مي ما كاينش فريمون ما كاينش كاع كنت ديجا خديت وحدين راهم ستوكيهم هنا ما غيبان لكمش انا تنستوكيهم تما. خديت ياغورت هذا كنديرو مع الموسلي دو ياغورت. ما عرفتش كنستوكي هادشي الكونجيلاتور الفريغو عندي صغير نديرو في بارتي صغيره ولا الكونجيلاتور. الزيت الولديه بابي sac poubelle du fromage encore. ما فهمتش انا خديت هذا الوغ هذا والله ما عرفت علاش خديته. ما عندي لا نورمالمون هذا تيدار في شي يقولوا له في الحوت، الوغ انا ما عنديش دابا الحوت، عندي حوته وحده مي جو بونس با ندير بها هاد التخربيق هذا حتى شي نهار حتى يفوتنا الازمه ونستعمل. مي بور لانستون ما عندي ما ندير. خديت دي الله اعلم لا بروسا دون الكتريك كتوقف ليا دوكو جو بريفير يكون عندي شي بروسا دون او كاو ملي توقف ليا الاخرى نستعملها. وخديت شو سميتو انا بري شامبو ما بقانيش. خديت دي تريك ديال الدار. خديت دو بيكربونات السود باش نقي الدار ايتو. والشكلاط ما عرفتش علاش خديتو الوغ كو ما بقيتش ناكلو فريمون يا ترو تروك خديتهم وما بقيتش ناكلهم. جو سي با بوكو لحد الساعه مازال ما فهمتش علاش خديت هاد التخربيق. صافي هادشي اللي كاين. خديت الحليب
الحليب تقريبا على وجهه. خديت الحليب جوج باكيات جوج لتر. متنستعملش الحليب، ما كنشربو بزاف. خديت العسل حتى هو جوج باكيات، حتى هذا مستعملش بزاف صراحه، مبقيتش نشرب كاع العسل. مي تنشوف في السما في السقف حيتاش كاينين عندنا الناس تيديروا دي طخاو، دوكو كنشوف. مشيت على اساس باش ناخذ دو بابي تواليت، ما لقيتوش، ما كاينش. تيضرب الجهد، ما كاينش كاع بابي تواليت. جو سي با، كاين واحد راه تيقول لي نعاود نرجع لليدل نعاود نشوف واش كاين دو بابي تواليت ولا با. بغيف نهضروا على ليدل، لي سوبر مارشي. abusé mon frère, abusé. ما كاين والو، مي فريمون خديت اصلا. علاش خديت هادشي؟ حيتاش يا با مال تروك عرفتي. راه الخوا جو vais vous mettre des extraits، راه ما كاين والو. كاع لي ترونسبور ان كومون ولا غراتوي. شنو اخر؟ بعدا الكوندكتور كيحلك الباب اللورانيه، يعني الباب ملي كنتي كتهبط، ماشي من الباب ما كيحلش كاع الباب ملي تطلع، كلشي كيهبط. الباب اللي هبط منها الناس تيطلعوا منها. ما كتوصلش حدا الكوندكتور، ما كتوصلش حدا الكوندكتور. لي وي بيبي كاع لي برودوي ديال مشات لي اسمي برودوي فيسيل، لي برودوي ديال غسيل اليدين، لي برودوي المهم داكشي ديال ليجين صفاو. كوا دوطخ عرفتي؟ راه سي لا كاتا. بابي تواليت ما كاينش. لي سورجولي ما كاينينش. عاد جلسوا تيحطوهم، بقيت تندور على اساس باش انني نتسنى بابي تواليت يجي، مي فيو كان عندي هازه الحوت سورجولي، دوكو ما كانش عندي كي ندير ندور. جي بريفير انني نشد. فرانشمون سي ابوزي. غنجلس 15 يوم هكا، ما بعدا اون توكا مينيموم 15 يوم غنكونوا جالسين، سي سيغ اي سيرتان. باغا نحك وجهي ما قداش، فوالا سي بون. ça me faisait du bien. يا سي بون. شنو اخر؟ فوالا كنت باغا نمشي نشري تابي، تابي سبور، زعما ماشي تابي عندي تابي ديال الصبا، مي تابي سبور كنت باغا نمشي نشريها، ما لقيتش. ما كاينش في ليدل، و جو بونس با نلقاها في شي بلاصه. كنت بغيت نشريها من اكسيون، مي اكسيون je pense que vous saviez كلشي يشد كاع لي سوبر مارشي، لي كوميرس، لي بار ريستو، لي كافي، كلشي شد. لي salons de coiffure، لا سال، لي سينما ايتترا، كلشي شد. زعما كاع لي ماغازان انوتيل اللي ما كيصلحوش للماكله شدوا. بقاو غير لي ترونسبور وبقاو لي سونتر كوميرسيو اللي ما بقيناش نلقاو فيهم حتى حاجه. السلعه ما كايناش. اون كروز لي دوا لعل وعسى نلقاو شي حاجه. جيسبر انني نلقى دو بابي تواليت. الا ما لقيتش دو بابي تواليت جو سي با كومون ندير. غنبقاو نرجعوا الونسيان، غنبقاو نغسلو بالماء. فوالا سي تو. المهم on essaie de rester zen. Si je pense pas, vu que الناس y panique، ما عرفتش. انا j'essaie de rester calme vu que ساكنه في مدينه ما كاين حتى شي واحد، ميم الدراري كيقراو معايا ساكنين في مدينه اخرى، يعني فريمون ساكنه بوحديتي، يعني ما كاينش شي واحد اللي غيديبانيني وكاو وقفت. اخويا ساكن في باريس، او موان خويا حتى هو لا وقف على شي حاجه. كاين مي كوزان، كاين العائله تما في باريس، دوكو كاين كيفاش يديباني. مي انا فريمون ما كاين حتى شي حاجه، دوكو جو برون لو ماكسيموم كو جو بو.
vraiment le maximum que je peux. Sauf que ce que j'ai remarqué par rapport le vendredi, اليوم في الصباح يعني lundi, الناس ولاو دايرين دي ماسك، الناس ولاو دايرين دي غون، ولاو يبرين دي بريكوسيون شويه. بون ما كاينش لو جيل انتي بكتيريان، ما كاينش تقلب عليه لا لا في اي فارماسي لا في هذا والو ما كاين. المهم je vais essayer انني ندوز الوقت. je sais pas comment je vais faire انني ندوز الوقت 15 يوم فريمون تي كوانسي في الدار، ما يمكنلكش تخرجي، ما يمكنلكش ديري با مال تري. en fait انا ça me dérange pas انني نبقى 15 يوم في الدار، je l'ai souvent fait، مي في دماغي كانوا كلشي حال تو. دابا في دماغي كلشي شاد، تحس بواحد الاحساس بيزار. سمكات كتحس بواحد الاحساس بيزار، بحال فريمون بحال يشدوك تو، بحال منعوك انك تخرج. اي سي لو تروك اللي بحال ils t'ont privé de ta liberté. اي سي لو تروك اللي شويه يشدك تبغي انك بالعكس انت تبغي تزيد انك تبغي تخرج وهذا، و tu paniques encore plus. un truc اللي بغيت نهضر عليه القرايه. جو سي با القرايه دابا بقالنا انا نورمالمون بقات ليا 2 سيمين، بقات ليا هاد السيمانه زعما سيت سيمانه هادي كان غندوز فيها 3 اكزامان، والسيمانه الجايه غندوز فيها 3 وصافي سالينا باستا السلام عليكم ونمشيو نخرجوا ستاج. دابا جو سي با كومون va faire. سيمانه du coup c'est sûr غنجلسو بعدا minimum 15 jours، 2 semaines باش pour des raisons de sécurité bien évidemment، لأن من 0 حتى ل 5 jours ils ont réussi à atténuer زعما l'épidémie. غنمشيو نقراو. ils ont pas réussi، غنجلسو des semaines encore. يا ربي السلامه، يا ربي تستر، يا ربي دير شي تاويل الخير كما كنقولوا. ولاس à très bientôt. نتلاقاو غدا يمكن في فيديو جديده. je vais essayer de filmer le maximum, de poster le maximum, d'être active le maximum. نقولكم abonnez, activez la cloche de j'aime si la vidéo vous a plu. Voilà, à très bientôt, à demain au pire.